بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ ربی واتوب الیہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم یا عزیز یا جبار یا متکبر یا حی یا قیوم برحمتک استعیذ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ان اللہ علی کل شیء قدیر لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم لا الہ الا اللہ سبحان الفتاح العلیم یا رحیم یا رحمان یا جار المستجرین یا ولی المؤمنین یا صاحب کل غریب لا الہ الا اللہ سبحان العزیز العنین یا مسبب الاسباب سبحان العلی الاعلی سبحانہ وتعالی سبحان القائم الدائم سبحان الحی القیوم سبحان الحی الذی لا يموت رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر الذنوب غیرک استغفر اللہ ربی وارحم فاللہ خیر حافظ وہو ارحم الراحمین استغفر اللہ واتوب الیہ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم لا الہ الا اللہ العلی العظیم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم الحمد للہ رب العالمین اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون
كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا عزيز يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب لا إله إلا الله سبحان العزيز العنين يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحم فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين أستغفر الله وأتوب إليه لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم سبحان الله رب السماوات السبع
ورب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزاك اللہ خیر.